سويسرا هي بلد في وسط أوروبا، تحدها ألمانيا في الشمال وفرنسا في الغرب. تتبع سويسرا سياسة خارجية محايدة يعود تاريخها إلى 1515 ميلادية. تعد أحد أغنى دول العالم، ولقد حصلت مدينة زيورخ السويسرية على أفضل مدينة للعيش في العالم لثلاث أعوام متتالية. شيكاغو ولاية في الولايات المتحدة الأمريكية، يبلغ عدد السكان فيها 8.5 مليون نسمة، وتعتبر شيكاغو عاصمة لناطحات السحاب في العالم، إذ أنه عندما بنت شيكاغو أول ناطحة سحاب في العالم عام 1885 لم تكن فقط أول ناطحة سحاب، بل أيضا كانت أول نموذج للجيل الجديد. وتحتوي شيكاغو على 17 ناطحة سحاب، ويبلغ ارتفاعها أكثر من 200 متر، 3 منها تعتبر من أطول. شنغهاي تقع في الصين، ويبلغ عدد السكان فيها 13 مليون نسمة، وتعتبر شنغهاي من أكبر وأحدث المدن في الصين، حيث كان يقال أنها أكبر المدن وطنية في بداية القرن العشرين، واليوم تأخذ موقعها كأكبر المدن المصدرة للطاقة في العالم، وتعتبر من أكثر المدن التي تتميز بالدقة في تصميم المباني وناطحة السحاب، حيث ستجد 18 مبنى يبلغ ارتفاع كل منهما أكثر. نيويورك هي أيضا ولاية أمريكية، ويبلغ عدد سكانها 21 مليون نسمة، وهي أكثر المدن سحرا في العالم، ومع تلك التشكيلة الضخمة من المباني والناطحات ذات التصميم الهائل، ومع الدعاية المدهشة التي تقدمها لنا هوليوود، لا نريد إلا أن نتمنى زيارتها. وتحتوي نيويورك على 44 مبنى يبلغ طول كل منهما أكثر من 200 متر، وتعد ناطحات السحاب الأكبر في العالم، حيث أنها موطن للمشاهير. وتعتبر نيويورك العاصمة المالية للأمريكيتين، والآن ومع مبنى الحرية الذي يتم بناؤه في الموقع القديم لبرجي مركز التجارة العالمي الذي قد يكون الأطول في العالم. طوكيو تقع في اليابان، ويبلغ عدد سكانها 32 مليون نسمة، وطوكيو هي أكثر مدينة تعج بالسكان في العالم، وتعتبر ناطحات السحاب منفردة بتصاميمها العجيبة والمبتكرة في آن واحد، إذ أن فيها 15 ناطحة سحاب، لكل منها تصميم منفرد يدخل ضمنها طوكيو تاور الذي يتغير ألوانه كل ليلة، وبسبب حجم المدينة الهائل تجد في كل زاوية من زواياها ناطحة سحاب مع ألوانها المبهرة والإضاءة الحمراء المتميزة في الليل التي تظهر وكأنها تحمي المدينة. وتمتلئ طوكيو بالإضاءات التي تسمى بالنيو المتميزة لمبانيها، وأيضا كصديقتها نيويورك بالدعاية المذهلة لها في الأفلام. وحقيقة أخرى، تتميز المنازل السكنية في طوكيو باحتوائها على مدرج للطائرات المروحية حتى يسهل التنقل عندما تزدحم حركة المرور.